شوية حد على جامعة FM TV، موش مع موجة. مرحبا بكم من جديد في عشوية الأحد على جوهرة FM، جوهرة FM.net وجوهرة FM TV. وكما عودناكم مجموعة كبيرة من الاستضافات نتاعنا، وكل مرة نحاولوا نسلطوا الضوء على ما نحبش نقول موهبة ولكن على تجربة متميزة في لقائنا لليوم العشية. واليوم باش نستدعوا لكم وجانا الدعوة ومشكورة أنه قبلتها لفنانة من نوع خاص، خلينا نقول الفنانة الأستاذة والأستاذة الفنانة، أستاذة فاش في القانون، محامية، نورنا بحضورها اليوم درة الجليدي. نقول لها مساء الخير ومرحبا بك معنا في العشوية هذه. عسلامة، عايشك وليد، ومرحبا بمستمعين وجوهرة TV. الله يخليك. متفرجين جوهرة TV. كيفاش نتعامل معك؟ نقول الأستاذة، المحامية، الفنانة؟ كما تحب. تركيبة غريبة شوية معناها نلقاو اليوم محامية دارسة قانون، قرأت الحقوق، وفي نفس الوقت فنانة تقدم في عروض، حفلات، كليبات. كيف جات الخلطة هذه؟ oui. والله هو غرام في الاول وفي الاخر، يعني انسان يكون مغروم بحاجة معينة في حياته تقعد ديما معاه، معناتها حتى يقرا، يكمل قرايته، يخدم، والغرام هذاك يقعد ديما موجود. وفي فترة ما حسيت روحي انه الفن ظهر لي كانه بدا ياخذ في حيز هكا اكثر شوية في حياتي، اي فك الضغوطات نتاع الحياه، ساعات العبد يولي يحب يرتاح في الموضوع نقولوا احنا الهواية نتاعو، يولي يرتاح فيها اكثر، فهذا هو اللي خلاني. اي، اما الهواية ترتاح فيها اكثر، معناها الهواية تقعد هوايه، ولكن لما الهواية ترتقي لمسالة لرتبه الاحتراف وانك تخلي المحاماة على جنب وتمشي للمجال الفني والغنائي والموسيقي والانتاجي، يعني غريبة الحقيقه، مش كل يوم تجربه. محاميه ولا حد نشط في المجال الحقوقي ولا قاضي ولا حاجة يخلي المهام نتاعو يمشي للغناء ولا لاي فن من الفنون. جات الامور بطبيعتها، جات هكا شوية شويه، لقيت روحي عندي غنيات غنيتهم، سجلت، هبطت الغنية الاولى، هي كانت معناتها عندها علاش، يعني الغنية الاولى كانت حبيت ندخل بها المهرجان الاغنيه. عام قداش؟ سنة. سنة. اي سنة. Bon، بعد ما دخلتش المهرجان خاطر فاتني الوقت وكل شيء، وفي نفس الوقت donc كنت عندي زاده معناتها اصدقاء وناس اللي عاونوني، نذكر مختار الكبسي في استوديو ميرال اللي قال لي نعملوا معناتها تحب تعمل غناء، تحب تعمل production، تحب تعمل exécution، حاسيلو مازلنا احنا في الموضوع هذاك، جاي موضوع الغنايه نتاع مهرجان الاغنيه. Donc تحس هكا الحاجات جات ورا بعضها، مش واحد ساعات حاجات تختارهم، لكن قلت علاش ليه، كيف جات بطبيعتها. هو سامحني نقص على كلامك بالعسل، هو غرام ولا قريت موسيقى، عملت كونسرفاتوار، شاركت في كورال قبل، كيفاش بدات الحكاية؟ هو غرام، هو غرام. ما قريتش موسيقى؟ ما قريتش موسيقى، اما العامين هذوما نقرا في كونسرفاتوار سيدي صابر. Donc حبيت نلتحق effectivement وتكون الموضوع معناتها ديما الدراسة تكون فيها تتمكن. احسن، اي حتى شوية معناها، لكن الهواية هوايه، معناتها الانسان اللي عنده صوت، عنده اداء، يحاول يحسن صوته، يحسن. قول قايل بعد الباك علاش ما عملتش مثلا المعهد العالي للموسيقى؟ ما فك الوقت هذاك ما كناش نخموا انه الفن ندخلوا له فيه مستقبل ولا كل الامور هذيك الكل معناها. العائلة محافظة شويه، بعيدة شويه. العائلة اي محافظه، mais bon ما خممتش فيها الحقيقه، معناها اني ندخل نقرا موسيقى. توا وليت قلت معليش، يعني هنا فيها نقرا موسيقى وفي نفس الوقت انا في les groupes de chant، donc. الممارسة نتاع مهنة المحاماة تنجم تدخل فلوس كي تعمل شوية معناها حرفاء ما بين ظفرين وتولي ترافع على القضايا وعندك ملفات او مش عارف انا شو مجال الاختصاص نتاعك بالضبط. الموسيقى تتصور انك تنجم تولي مهنه، تنجم تدخل لك فلوس، تنجم تعيشك؟ حاليا لا، الحقيقة معناها لا، mais bon. عندك منين تعيش؟ يعني عندي شويه، ça va معناتها. العائلة؟ ça marche، اي العائله. ربي يفضلهم لك ان شاء الله. عايشك. باش تشد في الامنية نتاعك الاولى، عام الجاي باش تشارك في مهرجان الاغنية؟ قد يكون، مازلت ما عنديش برنامج. مازال ما عندكش برنامج. ايه. الغنية اللي باش نشوفوها بعد شوية، جمع أحبابك ولا جمع أحبابك بالتونسي، غنية حسيتها carte postale، ما تقولش عليك، تقول أنا تونسية وهذه تونس وهذه سيدي بوسعيد ويجاو تفرجوا، كانك قاعدة تعمل في نوع نتاع communication، كانك الديوان الوطني للسياحة. والله هي هكيكه، هي حاجة جمعت الزوز. هي الغنية جت بطبيعتها زاده هي مصرية كلماتا ولحنا، وفيها فرحه وفيها هكا بهجه، ولكن التصوير جاء في سيدي بوسعيد، يعني تصورت بكلها في سيدي بوسعيد مع المنظر حلو ياسر. donc انا شو نقول؟ مادام هي مصرية و certainement باش تمشي لمصر، باش يسمعوها في مصر او كي يشوفوا زاده تونس، يعني حاجة وحويجه. donc انا نحب بلادي، العلاقات التونسية المصريه. انا نحب بلادي، انا نحبها بلادي، واي حاجة نجم نضيف هكا شوية لبلادي حاجة باهيه. باهي، باش نحكيو اكثر على جمع حبيبي، ما خلينا نشوفوا الكليب، نكتشفوا مع بعضنا لاول مرة على جوهره اف ام، والاغنية اكيد. ونشكر ماما دليله اللي صورت معايا. يلا. جمع احبابك، حب الدنيا ويلا عيش، قوم وافرح، غني وعلي الضحكة وما تخليش كل اللي هتتمناه هيجيلك يوم تلقاه. مشينا على الفرحة، ده سهم الحب ما بيجليش. جمع أحبابك، حب الدنيا ويلا عيش، قوم وافرح، غني وعلي الضحكة وما تخليش كل اللي هتتمناه هيجيلك يوم تلقاه. مشينا على تونس généralement دي سيدي بوسعيد، يعني البحر، كل اللون الابيض والازرق، يعني حاجة حلوة معروفه. كلمات، الحان، توزيع؟ محمد عيسى هو اللي معناتها عامل اللحن والتوزيع وعلى كل شيء، مشرف على كل شيء، فيعطيه الصحة، هو الملحن المصري، ومحمود الكاتب الكلمات، وطلعت حلوة. انت يا زيتني توا باش نحكي معاك علاش اولى انتاجاتك او يعني الكليب اللي حبيت تصوره خدمت على الاغنية المصريه، علاش مش بالتونسي؟ هو انا انت تقول انا تونسية ونحب ن communiquer على تونس ونحب نصور في سيدي بوسعيد، والاغنية مصرية معناها. لا، هو الحقيقة انا عامله زوز غنايات قبل هذيا توانسه. الاولانية فات الاوان، كلمات سي حبيب محنوش وتلحين وتوزيع سي منير الغضاب، والثانية أمان عليك، كلمات وتلحين جوهر سعيدي وتوزيع مختار. كما صورتهمش كما الكليب اللي كنا نشوفوا فيه معناها. والله ايش نقول لك، هذايا عندي انا معناتها هو فيه بهجه، فيه فرحه. donc حبيت donc voilà، واحنا généralement كي نبداو فرحانين فين نمشيو؟ نمشيو سيدي بوسعيد، et donc جات بطبيعتها الموضوع يعني. باهي، مادام نحكيو على الغناء والموسيقى واللون المصري، انت امبارح كنت حاضره في تستوره، مهرجان متميز على الاخر خاص بالمالوف. بالمالوف، تعامل زاد كبير مع الدكتور محمد عبيد. احكينا شوية على الكواليس، على الانضمام نتاعك للمجموعه، على العرض اللي قدمت فيه الاغنية التونسيه، اغاني علي الرياحي، بالنسبة لسهره امبارح. اي، احنا الفرقه، فرقه النغم العربي، بقيادة المايسترو دكتور محمد عبيد، انا التحقت بهم عندي عام ونص. Donc au début بديت في الكورال، ومن بعد اعطاني des solos، بديت كل مرة يعطيني غنية زوز معناتها نغنيهم. البارحة غنيت زهر البنفسج وغنيه بيت الشعر هي. هذوما غنيات سيدي علي المعروفين وناس تحبهم معناها، وبرشا يعني احنا groupe كامل، يعني مجموعة كاملة نغنيو كل مره، معناتها كلنا غنينا اغاني سيدي علي، en chorale غنينا المالوف. Donc التجربة حلوه، واحنا كل عام معناتها. مجموعة قداش فيها من chanteur؟ فيها une dizaine. une dizaine. باهي، انا ما كنتش حاضر امبارح في الحفله، شفت des vidéos على الفيسبوك. ماذا بيا وكان نسمع حاجه، معناها زهر البنفسج مثلا، اغنية حلوة ياسر سيدي علي الرياحي. اي، الله يرحمه. سمعنا حاجة في ال live؟ اي. يلا. زهر البنفسج بكاني وخلاني نغني طول عمري، زهر البنفسج بكاني بكاني وخلاني نغني طول عمري. دموعي وضحكي والحاني، دموعي وضحكي والحاني، بالفرحة اللي أنا ريت بدري لما هداني زهوره، وفهمت احساسه وشعوره، لما هداني زهوره، وفهمت احساسه وشعوره، هنيته مرة وهناني، هناني، هناني، شكلت زهره على صدري، زهر البنفسج، زهر البنفسج، زهر البنفسج، زهر البنفسج، زهر البنفسج، بكاني بكاني بكاني. يعطيك الصحة، حلوة ياسر الأغنية. ظهر لي كان مانيش غالط سيد علي الرياحي غناها لأول مرة، ظهر لي في المسرح البلدي في تونس الغناية. امبارح كيفاش كان التجاوب نتاع الجمهور وقت اللي غنيت الغناية؟ الجمهور فنان ما شاء الله، جمهور تستور ديما يستقبلنا. احنا ساعة فرقة سي محمد عبيد يحبوها ويعرفوها في تستور، ويحبوا المالوف، يحبوا معناتها اغاني سيد علي. لا كانت سهره حلوه. فما عروض اخرى بخلاف مهرجان تستور امبارح؟ ان شاء الله، اي فما عرض في سليانه، عندنا مهرجان سليانه ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. الفترة القادمة باش تكون focalisée، مركزة أكثر على الموسيقى، ولا تشد ثنيتك في الموسيقى وترجع للمحاماة؟ المحامي عنده الحق يغني؟ هو أنا حاليا عاملة سهو. فباش ما نخلطش، donc حاليا انا مركزه اكثر على الفن. وفي حاله اني نحب نرجع للمحاماه طبعا. كي ترجع للمحاماه تبعد على الغناء؟ اي. واضح، معناها ما تنجمش تجمع بيناتهم الزوز. donc توا focalisée على الغناء في انتظار نشوف في المستقبل كيفاش يكون. فعلا. ان شاء الله يا رب. ال message اللي تحب توصلوا للناس اللي يتبعوا فينا اليوم على جوهره TV وجوهره FM؟ نقول لهم ميرسي اللي تبعتوني، ان شاء الله تبعوني، عندي chaîne YouTube فيها déjà اربع غنايات، وان شاء الله باش نهبط ثلاثة غنايات اخرين، منها زوز اغاني توانسة وغنيه نتاع تراث ان شاء الله، وبقدرة ربي معناتها تسمعوا حاجات تعجبكم ان شاء الله. شوفوا ال chaîne اسمها درة، في الانستغرام درة جليدي. برشا درات راه. اي. معناها يغني درة جليدي، درة الفوتي. لكن ال chaîne درة بشير. لكن انا سبقت خديت درة الممثلة. اي صحيح. Ma cousine على فكرة درة زروق. درة زروق؟ c'est ma cousine. هاي نسلموا عليها برشا كي تفرجينا في مصر. donc انا ال chaîne سبقت خديت اسمها، donc اسمها درة، ما سبقت انا خديت الاسم، donc اسمها درة avec deux R، والانستغرام درة جليدي. OK، كان جيك درة زروق تقول لك خلي لي الاسم، ما تخليه لها ولا؟ ما يسالش. ما يسالش، قلب كبير. قلب كبير ولا قلب كبير، normal. يعطيك الصحة درة جليدي، مرحبا بك، نورتنا في حضورك اعتقد الاولانية في الاعلام التونسي على جوهرة FM وعلى جوهرة TV. نورتنا، كل ما عندك جديد نكونوا فرحانين برشا ونقدموه معنا.